فلما صرها الشر وأمسى وهو عريان مشينا. يقول صدام مشينا مشية الليث غدا والليث غضبان بضرب فيه توهين وتخطيء وأقران. لماذا؟ لكي يعلم وبعض الشر عند الجهل للذلة إذعان وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان. الآن هؤلاء القوم الذين لا يعرفون إلا لغة الصيد، فينبغي أن يكون السيوف معلقة على رؤوسهم، وليس سيوف صدام وحده، وليس سيوف أبطاله البهدة الذين قلت فيهم ما قلت، فنكبوا عنهم درع العادي وداروا بالجنون من الجنون، والذين قلت فيهم فلت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقوا فيهم ظنوني، فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رها الحرب الزمون، ولا يرعون أكناف الهوينة. تقتلون أبناءكم في إيرانكم الذين لا يرعون علا ولا ذمة في أبناء جلدتهم، كيف تتوسعون منهم خيرا؟ فأنا أقول ومن على هذا المنبر قد حان الوقت بأن يرفع صدام في يده راية جده رسول الله ويمضي ورب الكعبة نحن براءه جنود مجندون، والأمة الإسلامية من ورائه قاطبة جنوده وعساكره، فليرفع راية جده محمد، فليرفع راية الإسلام. وقد شاهدت بغداد وقد شاهدت العراق أن راية الله هي المرفرفة، وأنا أهنئه بأنك جعلت القادسية شعارا. أهنئك أن القادسية رمز البطولة والكفاح، رمز النصر والظفر، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأنا أقول بأنه قد جاء الوقت حين يسقط أنظمة العملاء. کاروان دعوت قرآن و حدیث، مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان.